تاسع التاسع العام. مو عليه 10 درجات. تاسع العام ما جت عليه مسألة، هاي السنة تجي. صح. تاسع. 10 درجات. تاسع يعني التاسع هو مساعدة. تدري ايش تسوي؟ بالوزارات ثلاث اوراق بس اقرا. يعني حرامات الفصل التاسع من الفصول السهلة جدا. مرخصتك يعني هاي الثاني توالي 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 هني. اكو بالرمي هاي شوي، يعني ما اريد اقول عليه مرشح بس مو مركز عليه. السؤال بالرمي هذا يقول مال يتاخر متجه طوق يتاخر، هاي ركز عليه. هذا ما يجي لا العام ولا اول العام ولا قبل. رنين صار له 3 سنوات ما فالرنين كل هاي بس ركز هو الرنين سهل، فاذا يريد يجيب هذا ماي يتاخر متجه طور مساوي 45 يصير الاشارة مالته سالبه وطلع السين. اي هاي شوي ركزوا بيها زين.